يستيقظ قبل أن تشرق الشمس والناس نيام، حاملاً معه آلته التي ترسم على الطريق نظافة يومه ولونه الجميل. يزرع بها في نفسك وأنت تبدأ يومك شعور بالسعادة والرضا. تحية إليك يا من تجعل حياتنا تنبض بالطهر والنظافة وتجعل بيئتنا عالماً من النقاء. تحية إليك في هذا اليوم الذي خصص لأجلك، فأنت رمز النظافة وعاملها. عامل النظافة، يا من تفني عمرك لتجعل بيئتنا نظيفة وتتعرض لأشعة الشمس الحارقة في عز النهار والبرد القارس ليلا في هذا الشتاء، ولا تغادر الابتسامة محياك لتتغلب على معاناتك. ولأننا نحترمك ونحبك، نوجه رسالة إلى كل مواطن يمني بأن يكون كل فرد منا عامل نظافة في بيئته. مهما قلنا فيك لن نوفيك حقك، فأنت تستحق كل التقدير والاحترام. وقفة إجلال نقفها أمام عملك الرائع والنبيل في جعل بيئتنا نظيفة تبعث في النفس الأمل والخير.